جمرة سمي لقى سعر جاي بار إنجنير كوينه خان زي كلام حاجة جزء بالمالتي بحافظها اللي بهذا عليه كله حكيو جي أبز كلام دلوا سجامات مثلا كابل شكري دلوا زي كلام كل بتذهبهم سجا نعملت حرشان بموقع سنين دنابرو دكان لهم حلهم أدارهم كم علوم مالتي بتذلهم جيرم بدو جيرم نعمل نتمسك مع سبيزاس يقاس أوصو مالتي تزعبي أنا قرقن كفتح ذيكر وي ختم تضي تلقن شجر ماي مالت شجر ماي أبدي بزح باسكات هذا الحج بزح باسكات تسريحين ما ينتخري مكا هو هلل تذي رقي مكا هم من دون قرو مالت هجي بزحات باسكاتاتون صريحهم تبراشرهم بزي ما يدخلهم رلو مالت هجي نزي شجر المفتاح انتي حاسبهم بخلطاشن إسران حدن حدا بوتا خاصة النامو ديجا نصرح بالحساب قريبو نزل ديجازي أبزاد لنا يا بوتا بس جبرنا يا مطنعات مالتي تبوتا ونطلع بزي مخانو هذا حشر بوتا زاد لنا يا رخيمنا مطنعات غيرنا تديزاينو كله ديزاين ريبورت وصيو اجنتي قمتا واقعون وصيو مالتي خبامنا 15 مليون هون باجت علوه مالتي إذا خسرها كله أبدي أب لعلي أب تحتي نايتي قن نايتي ديجا مالتي ناي 3 متر قن اللو أب لعلي خان ناي 250 عصوت كريستناتو مالتي قمتو 10 متر يدي من العال مالتي يجي تا حاشت بوت هذه أخوينا رخيمنا الذي ده حسبنا له بقليلو نتي زلوا شجر مسألة فتح نمساعد بالحسابي مالتي أملاك أنت حجزو مالتي إذا ذي قاعد ندهر تساريحه نزل علينا دول الحرشة بقليلو خطر معلو وي بقليلو ناي حمل تديو ناي فراتات دي غيرهم جزياوي مقوم ذو خبر المقدون المفتار مدبر له مالتي إذا خوان جن حسابي وتبقي سمر عامل لي وي باجت اللي هو ما يكونن أنت إذا أقول لك زي لا تقدم دردو قبر سناي عندنا من كايو زردات قدام حجها كم تزحله مالتي قبر سناي دليلو أبدأ جزرلو أبدأ عدزرلو كبر سناي يحط له لذا شجر زي أخذته مالتي لما عالت خبر إينا ياسي أوش القدام زرلوس ما يبلوني كم عدواي بتمحرو عند قوارتو يسوتي مالتي أتما يسب مؤنا نارلو مالتي تسترر أوان زرلوم حجي كله يبزو أوان زو مالتي حجي تن عبد الله تن زرلا باسكتات وحداتين قليل استخدنا قليل زي تخدنا قليل ما يندفسسه يعني كلتا باسكا عندو حاجه تنطياز بحالابي حجي نايما شجرسي بطعم شجر اللهم قبر سناي كم دبلو زلو لاي بحكي خمس صوم دبلو اذن قدسان زغبر ساعه قدسان يدركب كم دبلو نزي شجر زترديو كله مؤمن مالتي ابدغ يخونا وشي لذا حاجه زغورلهم لاي بحكي يدون كزرق حلم دلمنو زلو لاي بحكي حكيو نعين مساخرين نحن بزاقات مزخن بنخل والد وست إرتران أبدجن تنبرو زهجي وست قدام صعد أنبا خوينا نزارو بزلنا خونا خوينا جنز فتح خجبر لنا أنا باخوام تعطيك زي أهرنا بزلنا ودسب ماي هوتو سلازخانة بماي مساء كعد ما بزخنا ز قدام دلايون أبزخ ما زلنا تعرف سلازخانة زجمرنا زلنا بحلنا همني بجنزكمني بقلبتكمني كتحجزنا كل جزيان عباهم عم تعطيك زي أبيهر طرح علينا عمان تجمير زلوا بسلام تفصيل مخادمة حزبنا قنيلنا إلنا زي أسب جمر زي أبيهر في السمو في الصاميو بسلام يبصحنا